انه بردنا صح؟ اي والله. ندفع هنا شوي. انا قاعد قدام مكيف. لا مو بالحين. الاذاعة اليوم بطلة. قعدتكم عن ايش؟ عن احترام المعلم. طيب تعلمتوا شيء؟ شيء كثير. صح. اتمنى ان نطبقها في المدرسة هنا. أكيد. لان هذه ايضا مدرسه. احترام المعلمين اللي يجونا، احترام المشرفين، احترام الشباب اللي مسؤولين عنكم برا. اتفقنا؟ يا ويلكم سواد ليلكم. الحين لو اشوف اي مشاغبه الحمل عليكم دبل. الحصة الاولى رياضيات. ها؟ امزح تعال فواز، ايش فيكم؟ الرياضيات على طول زعلتوا. كيف رياضيات؟ احلى مادة رياضيات. كذاب كذاب كذاب. اليوم الحصة بدنية رياضيات. اسمعوا اليوم ما قالوا لنا صوت يا شباب. اليوم عندكم ان شاء الله رياضة وعندكم نشاط عن السياحة. لا اي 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 ها؟ نشاط عن وش؟ نشاط عن السياحة. الحين النشاط عشان تشوف وين نروح. انا تختاروني انا اطلع اتكلم. ها؟ اطلع اتكلم عن معلم الرياض. ابغى اهدد اللي معاك بالفريق بس. من تعال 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 محمد والله ودي محمد. انت بالاستاذ عمر. تعال تعال استاذ عمر خوي. والله صدق خلوني نحضر. ترى لو جاء المعلم وانتم ما عندكم سالفة في السياحة والله العظيم يا الخصم. اول شيء سياحة. من هو؟ وش الحصة الاطول؟ وش الحصة؟ ما في حصة اطول، اطول شيء اليوم عندنا رياضة. العب لين تنجن. اسمع العب لين بطلع الجن اللي فيني. وين قد سافرت انت فوق؟ جيزان. حلو جيزان. ما نخلص اليوم. في السعودية. انا لا اصبر اصبر ترتيب. والله ما سافر. كيف الحين مع ابوك وامك وين رحت؟ جيزان وين رحت؟ رحت المجمعة. المجمعة بدون اهلي. حلو طيب غيرك؟ ورحت الدمام. يا سلام. مكة. حلو. مكة. ايوه. مكة. تعال تعال فاضي انت ما عندك شغلة؟ تعال تعال. مرة ثانية جيزان. لا تعيدها، ما قلت لك علمني Google Map. أو وين رحت؟ جيزان والمجمعة والدمام ومكة. فواز لا تكسرها ترى انا اللي بدفع فريقي. خميس مشيط، لكن قول ايش؟ ايوه سافرتها بس كذا، بس مرينا من عندها وعلى طول على حدود جيزان بس. اي على الخط بس. أيه. طيب محمد وين قد سافرت؟ السعودية. استاذ كمان. اصبر لا خلاص صح انتهت. استاذ كمان رحت المسجد. كمان احبك اكثر واكثر. إيه سافرت الدرعية. خلاص يا اخي خلي الناس يسولفون. سافرت الدرعية والعماريه. غرفة الغياب؟ لا الدرعية والعماريه. ها جده. جده. مكة. مكة. مدينة. يا سلام. ابها. حلو. طايف. ايوه. في كثير بس ناسيه. وانت يا وانا ها فواز يلا. ما بلازم بالدور. طيب حي الرياض حي الرياض حي الرياض حي الرياض حي الرياض. حايل بعد حي. حي صح الرياض. القصيم القصيم. حي اصبر باقي. حايل الرياض. حي الرياض القصيم. ايوه. وهذا الطايف. ايوه. ومكة والمدينة. فنان عبد الله. انا المدينة ومكة وجدة. ايوه. والشرقية والخرج الساد تعتبر. ايوه اجل وش؟ والخرج. والساد عفيف مريت فيها بس بروح ديت. يا اخي لو مرور انا مريت المملكة كلها. كلها مريناها. فهد راح حبيب الباحة هناك شغل صح؟ وين قد رحت؟ قطر. قطر؟ ايه. لا هنا في السعودية. خلاص أبها شرقية جدة مكة باحة. رحت مكة وجدة والباحة. ايوه. صار بيدك صار. فيش. بعد حي سعد. ساعد روح اسقي زرع بيموت. الله يرحمه روح. مسكيتها. بروح اسقيها مرة ثانية. بس شو العوض؟ الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ايش علمك؟ ما غطيت على فيها. والله طيب. لا لا محمد حبيب بنو ارحب السلام. يا عيال بنروح نسقي الزرع. سقوا مرحبا. كلي ولي. رجال هاشم كيف انتم؟ طيبين. يلا راجورين. خليكم مع استاذ عايض. السلامة. استاذ عايض لو سمحت. ما سافرت انا. سلم استلم. بالله لا بالله اصبر. وين رحت؟ انا الاول. وين رحت؟ الخرج طبعا لو اكثر من 400 مرة رايح جاي. لا ما قلنا روحوا اكثر ما مكان رحتوا له. أوه. العب. لا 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 لا. طلع. الفريق الازرق، اسمع الفريق الازرق. الفريق الازرق يلا بسرعة. الفريق الازرق بالله خليه يجي. يا فريق الازرق فهد زي الذيب. الازرق، خل الازرق يجي. وين رحت؟ ابها. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكرا على الاذاعة الجميلة. يا حبيبي يا ابو حسين. شكرا الله سمعت عن يعطيك. الطريق. والله هلا. فواز. عنده اغراض، معاه اغراض. فواز يغرقون الزرع يا ولد. فواز. ابها، خميس مشيط، الشرقية، فواز. الدمام، الطايف. فواز. الازرق تعال عند الفصل بالله. الازرق تعال عند الفصل بجيك. مكة. تعال ازرق. فواز. عمره. يا اخوان الغاليين، يلا. في اليوم فعالية. بالونات. لا الفصلنا. اوه لا هذه كذا. اليوم ان شاء الله فعالية فصلنا تشوفونها. تزيل الفصل. لعبتوا بالزرع. بنظبط الاشياء. لعبتوا به، غرقتوا بالماء. تشوفون الفعالية ان شاء الله. بيكون ازم فواز. بيكون افتتاح فصلنا، اتكلم معكم. بيكون افتتاح فصلنا ان شاء الله بعد العشاء مع الفريق الازرق، الفنانين الابطال، الشخصية جاهزين ها حبيبي؟ سقيت انا. تشوفون ان شاء الله الفعالية الجميلة ان شاء الله ها. الله يبيض. تعال نساعدك في شيء؟ ادخل، لا ادخل وسكر خلنا الباب. نساعدك ابو. لا لو سمحتم. ما نبيه. ها الازرق بس، الازرق. ايوه. الازرق النور وين؟ يطلع والاحمر يطلع. كيف؟ الحين واحد من المشرفين بيصير مدير صح؟ ايوه. بتجيبون مشرف غيره؟ طيب. ها؟ ايوه طيب بيروح واحد من المشرفين. ايوه. مدير. إيه. يصير في فريق فاضي. ليه ما توزعونا احنا وحنا لا ما عليك، تزين الامور. ها؟ ازم فواز. لو سمحتم، لو سمحتم. استاذ عمر يستاهل. فواز. استاذ عمر ترى الدنيا. اطقك. لو سمحت. طيب اسمع محمد، متى بتفتتح فصلك؟ بعد العشاء ان شاء الله. طيب عندنا ذا الحين معلم بيدخل. الله يحييك. نبغى نجهز الشباب ولا خلص مع فصلك ولا جاء معلم دخلهم؟ ان شاء الله نفتح الافتتاح بعد العشاء. بس احنا نبي اجتماع مغلق. اجتماع مغلق. تعال. من بنضبط هد بالضبط. لا لو سمحت، هذا فريق الازرق. هذا مو معاه بنفسجي. شراكة يا حبيبي. اسمعوا اطلبوا اغاني من الاستاذ عايض. استاذ عايض عطنا اناشيد. عصرية. يا جرح. ايش سعد المحسن؟ يا راعي يا العصمة. شراكة. العصمة. ايش؟ ابو سلام. سلام. يا راعي. كيف سلام؟ شو سلام؟ استاذ عايض. الحين ايش رايك ان ندخلهم الفصول؟ لان الاستاذ في الطريق. ولو جاء وهم كذا جالسين بيصير سلك. اللي تشوف الله يطول عمرك، ايش تشوف؟ استاذ الرياضة ايش انت يا ما ازعجتنا بالرياضة؟ صل على رسول الله. طيب اسمعوا، انتم تبغون تخلصون، عندي لكم اقتراح، تبغون تخلصون قبل المغرب عشان تلعبون كورة؟ ايه. ليش وش فيه؟ متاكدين؟ ايه. وبعدين عشان نجلس سوا على الفصل. على وش؟ يلا عشان بس دقيقة دقيقة يا بدر. دقيقة بشويش دقيقة بدر. شويش. ايش فيك يا بدر؟ الجمعية رجع. يلا محمد. يلا يا خالد، يلا المدرس الجديد. المدرس جايكم. استاذ عبد الله. يا مرحبا. ارحب ارحب. يلا حيه. ما شاء الله. يا هلا والله باستاذنا القدير عبد الله الرشيد. يا مرحبا. يا مرحبا. يا اهلا وسهلا. كيف الحال؟ عساك طيب. مرحبا الف. هلا باستاذ محمد. يا هلا والله. كيف حالك استاذ محمد؟ طيب. شو علومك؟ شو اخبارك؟ خير الله يطول عمرك. السلام. اذا تبغى تقسم عليهم ترى لك الحرية المطلقة.